انت يا حلو يا اللي ماشي، ممكن كلمة واحدة لو سمحت؟ كلمة واحدة مش اكتر ولا اقل، ده خير الكلام ما قل ودل. ممكن تديني بوسة؟ يا دي الحوسة، عالشفايف اللي في العسل مغموسة، والخدود دي من قشطة ولا بسبوسة؟ يا دي النهار اللي زي بعضه، وقلبي اللي بياكل في بعضه، ينوبك فيا ثواب لو تقدر تساعده. طب والله ما انا ماشي، طب والله ما انا ماشي الا لما تجبر بخاطري وامسك ايديك الناعمين دول. عاوزنا اقول تاني؟ هنقول، ده انت عليك جمال يطير العقول، وشايف في عينيك دلال ملوش حلول. ماشي يا جميل، باين عليك متعب وهتتعبني معاك، اجيلك هنا تروح لي هناك، اقولك اديني بوسة تقولي دي بوستي هلاك، هلاك هلاك يا بصوت زي الملاك. حرام عليك، ضيعتني وضيعت مني الكلام، يرضيك تسيبني كده وبوسك بس في المنام؟ هو ده بقى اللي بيقولوا عليه الغرام؟ طب علمني الغرام، علمني الكلام، انا من ايدك دي لإيدك دي، بس اديني بوسة بقى عشان يحلو الكلام. بتقول ايه؟ شجر وعصافير وزهور بيلسان؟ ده انا راجل بسيط وغلبان، كل اللي طالبه شوية حنان، ده حتى من ضمن حقوق الإنسان. مخي راح في التوهان، يعني لا بوسة ولا كلام، عاجبك أفضل كده أحكي زي البغبغان؟ كفاية اللي بتقوله عينيك، هي العينين كمان بتتكلم؟ يا ما هنشوف ونتعلم. انت ايه اللي جابك عندي الليلة دي؟ هسيبك واروح على كورنيش المعادي. طب ايه رأيك؟ انا النهاردة عيد ميلادي، يا دي الهنا والسعادة، اخيرا ضحكت، دي ليلتنا بيضة الليلة دي. انا ساكن الناحية دي وانت ساكن الناحية دي، يعني دي حكمة ربنا، لا انا جيت عندكم ولا انت جيت عندنا، ويمكن ده من حظنا. طب بلاها البوسة اللي مزعلاك، ما جاتش على حتة بوسة، المهم رضاك. يا جميل يا قمر يا عسل يا سكر، يا مانجا على فراولة وعنب على تفاح، أبوس أنا الهوى اللي معدي على رمشك الدباح. بكرة بكرة خلاص اتفقنا، كانت بوسة مش هتضرك بس كانت هتنفعنا، اتكلنا على المولى والصبح نسعى على أرزقنا.